انفجار سيارة مفخخة على محور مدينة اعزاز. جيبوا كل السلاح، تعالوا. انفجار سيارة مفخخة على محور مدينة اعزاز. تجمع ما كويس، فرجوا، خذوا على جوانب الطريق يا شباب.